بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله أوقاتكم أعزائي متابعي قناة الريم التعليمية. قبل ما نبدأ بالدرس بحب أن أذكركم أنه في رابط بأسفل الفيديو لتدريبات القراءة وتدريبات الكتابة. طبعا بعد ما نتقن قراءة الحرف والكلمات بشكل جيد بالجزء الأول والجزء الثاني بنبدأ بحل هذه التدريبات. قبل ما نبدأ بحب أذكركم كمان لا تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها وتفعيل زر الجرس. في الجزء الأول من حرف التاء تعلمنا حرف التاء بالحركات القصيرة، وتعلمنا أيضا شكل حرف التاء، وتعلمنا حرف التاء مع التنوين. في الجزء الثاني تعلمنا حرف التاء مع المد. اليوم سنتعلم طريقة كتابة حرف التاء. طبعا هذا هو حرف التاء. لاحظوا حرف التاء يشبه حرف الباء ولكن يختلف من حيث النقاط. حرف الباء تحته نقطة، بينما لاحظوا هنا حرف التاء نقطتان. الآن لنتعلم طريقة كتابة حرف التاء. لنبدأ. لاحظوا طبعا هنا الورقة مسطرة. نبدأ من اليمين إلى اليسار. نبدأ هنا مثل حرف الباء. طبعا نتعلم طريقة كتابة حرف التاء مع الحركات من الأعلى إلى الأسفل، ثم نأتي إلى السطر تماما، ثم نصعد إلى الأعلى. نضع نقطتان فوق حرف التاء وفتحة من الأعلى إلى الأسفل. ت. الآن حرف التاء مع الضمة. لاحظوا نبدأ من الأعلى إلى الأسفل، ثم قليلا إلى اليسار، نمشي على السطر، ثم نصعد إلى الأعلى. نضع نقطتان، نكتب الضمة بهذا الشكل، دائرة صغيرة ثم إلى الأسفل. تو. الآن حرف التاء مع الكسرة، من الأعلى إلى الأسفل، نمشي بعد ذلك على السطر بهذا الشكل، ثم إلى الأعلى. نضع نقطتان فوق الحرف، ثم نضع الكسرة تحت الحرف من الأعلى إلى الأسفل بشكل مائل. الآن حرف التاء مع السكون، من الأعلى إلى الأسفل، ثم نمشي على السطر، ثم نصعد إلى الأعلى. نقطتان فوق الحرف ونضع سكون. ت، تو، تي، ت. الآن نأتي إلى شكل حرف التاء. الآن سنأتي إلى طريقة كتابة حرف التاء في أول الكلمة، في وسط الكلمة، في آخر الكلمة متصل، وفي آخر الكلمة منفصل. سنتعلم طريقة كتابة حرف التاء في أول الكلمة، من أعلى السطر إلى السطر، ثم نمشي بهذا الشكل على السطر تماما. نضع نقطتان فوق الحرف. الآن حرف التاء في وسط الكلمة بين حرفين بهذا الشكل، خط على السطر، ثم نصعد بحرف التاء إلى الأعلى، ثم على نفس الخط ننزل،
ثم إلى السطر. نضع نقطتان. هنا شكل الحرف في وسط الكلمة بين حرفين، من هنا ومن هنا. الآن حرف التاء في آخر الكلمة متصل بحرف قبله. خط على السطر، ثم نصعد إلى الأعلى، نعود من نفس الخط إلى الأسفل، ثم نمشي على السطر، ثم نصعد إلى الأعلى. نضع نقطتان فوق الحرف. نأتي الآن إلى كتابة حرف التاء كامل بآخر الكلمة منفصل، من أعلى السطر إلى السطر. نمشي بهذا الشكل على السطر تماما، ثم نصعد إلى الأعلى ونضع نقطتان. هذا شكل حرف التاء، في أول الكلمة، في وسط الكلمة، في آخر الكلمة متصل، في آخر الكلمة منفصل. الآن سنتعلم طريقة كتابة حرف التاء مع المد. مد بالألف، مد بالواو، مد بالياء. لنرى الآن. التاء يأتي هنا في أول الكلمة، من الأعلى إلى الأسفل، نمشي على السطر، ثم نصعد بحرف المد إلى الأعلى بهذا الشكل. نضع نقطتان فوق الحرف، ثم نضع فتحة فوق الحرف بشكل مائل من الأعلى إلى الأسفل. تاء. الآن حرف التاء مع المد بالواو، من أعلى السطر قليلا ينزل إلى السطر، ثم نمشي على السطر بهذا الشكل، ثم بشكل إلى الأعلى نصعد بشكل دائرة لنكتب حرف الواو. دائرة، ثم ينزل بهذا الشكل على تحت السطر. نضع نقطتان فوق الحرف ونكتب الضمة، دائرة صغيرة، ثم تنزل تحت السطر بهذا الشكل. تو. سنتعلم الآن طريقة كتابة حرف التاء مع المد بالياء. من أعلى السطر قليلا إلى السطر نمشي بهذا الشكل، ثم نصعد بالياء، المد بالياء، ثم نعود من نفس الخط، ثم نمشي إلى السطر. نضع نقطتان فوق حرف التاء ونقطتان تحت حرف الياء. نضع الكسرة تحت حرف التاء من الأعلى إلى الأسفل بخط مائل. تي تي. الآن حرف التاء أيضا مع المد بالياء، ولكن بشكل آخر، المد بالياء بآخر الكلمة. لاحظوا حرف التاء من أعلى السطر قليلا، ثم نمشي بهذا الشكل على السطر، ثم إلى الأسفل بشكل مائل، ثم بشكل دائري نمسك بالسطر. نضع نقطتان فوق الحرف وكسرة تحت حرف التاء من الأعلى إلى الأسفل بشكل مائل. نضع نقطتان تحت حرف الياء. تا، تو، تي. سنتعلم الآن كلمة فيها حرف التاء، مرت طبعا سابقا في الجزء الثاني، وهي توت. لنرى الآن. من الأعلى إلى الأسفل نمشي على السطر، ثم بشكل دائرة
تنزل تحت السطر. نضع نقطتان فوق الحرف وضم دائرة صغيرة بهذا الشكل تلف ثم تنزل على شكل خط تحت الدائرة، ثم نكتب حرف التاء كامل منفصل من الأعلى إلى الأسفل، ثم نمشي على السطر ثم إلى الأعلى قليلا نضع نقطتان فوق حرف التاء. توت. إلى هنا أعزائي نأتي إلى نهاية الجزء الثالث من حرف التاء. بتمنى أنه يكون الفيديو عجبكم، وإذا عجبكم ما تنسوا الاشتراك بالقناة ودعمها وتفعيل زر الجرس، وتابعوني بدرس جديد وحرف جديد.